اذا مهتمين تعرفوا هاد الطبق ديال الغدا ديالي مناش مكون. يكفي نقول لكم على انه نباتي 100%، ويكفي نقول لكم من اشهى واروع الوصفات اللي غتحضروا وغادي تدعيو معايا. اذا بغيتوا تعرفوا المكونات مباشره الوصفه. مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عدنا لكم من جديد فيديو جديد. اليوم غنبارطاجي معكم واحد الغديوه ديالي. هنا عندي البطاطا الحلوه اللي غسلتها مزيان وقطعتها هكا، قطعوها على جوج، انا جاتني شويه غليظه وقطعتها على 3، وغادي ندخلها دابا للفران تشوى ورجع معكم. اذا رجعنا لكم من جديد. بالنسبه للحشوه اللي غنرافق بها الغدا، هنا خديت البصل الاخضر كيف ما راكم تشوفوا، وغادي ان شاء الله نشحرو على نار مهيله. كندير دائما الطريقه الاعتياديه اللي دائما ولفاتكم نور، كندير شويه ديال الماء وشويه ديال الزيت وكنقص البوطه وكنخليه يتشحر مزيان. ملي غادي تشحر لينا هذا البصل الاخضر غادي نرميو هاد الفلافل الالوان وغادي نرمي هاد القرعه ان شاء الله، وعاد غنصوب الشامبينيون. المهم هانتوما معنا. المهم انا رميت دابا الفلافل، كنعتذر لان صوت لا ماشينه لافي كتعصر. المهم درت هنا الفلافل وغادي نبقى مستمره كنشحر في الخضر ديالي على نار مهيله حتى تدبل. اذا بعد ما سالينا الفلفل هنا درنا الشامبينيون. هانتوما الماء، هانتوما الماء اللي كنخدم فيه انا الخضر ديالي كنديرهم في الماء وكنبقى حتى كيطيبوا. اذا غنسالي الشامبينيون حتى هو، غادي ندير الكورجيت القرعه وانا معكم. اذا بالنسبه للقريعه الخضراء عملت ليها شويه ديال الزعتر، شويه ديال القزبر، شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه، وغادي نعمل ليها حتى هي نفس الطريقه. انا باش نختصر الوقت كل حاجه درتها في مقيله، وغادي نشحر هاد المكونات كلهم ونتلاقاو باش نوريكم كيفاش غنوظفهم. اذا بعد ما كتشوى لنا البطاطا، هاد 3 خليتهم، وهادو بطبيعه الحال خويتهم من الداخل. خديت الصلصه كلها اللي كانت عندي خلطتها مع الشامبينيون مع الفلفله، هادشي كلشي غنخلطو مع البطاطا اللي حيدنا من المشويه، وغادي نعمرو البطاطا ديالنا. بقاو معنا. هانتوما اللي خويتهم عمرتهم، هادو بغاو هما اللي الدار بغاوهم بحال هكا، بغاو ياكلوا مشويين. هادي درتها بحال انستيك هكا كتكال. انا غنوريكم انستيك ديال البطاطا الحلوه. المهم انا راه خدامه وكيجيوني الافكار ودابا مشغوله والكوزينه عامره، والله ما صبت حتى فين نحط التريبود. على العموم انا دابا شاده التليفون، خديت شويه الحمص بطبيعه الحال اللي سلقته ودرت ليه هنايا هانتوما باش ما نخلطوش قبل ما نوريه المشاهدين ديالي، ومزروبه شويه د الملح، شويه د الكمون، شويه د القزبر، شويه د التحميره، نخلطو مزيان وندير فيه شويه ديال زيت الزيتون، وغندخل هادشي كلشي الفران على درجه حراره 180 درجه غير قسمين ولا ربع ساعه، حيت كلشي هنا طيب عندي، ونتلاقى معاكم. بقاو معنا. اذا رجعنا لكم من جديد بعد ما طاب الحمص ديالنا. الحمص راه ديجا كنكونوا سالقينه، بعد ما كياخذ هذا اللون الذهبي كندريسي الطبيسيل ديالي. هذا ديالي انا شخصيا، عملت فيهم واحد لاصوص ان شاء الله من بعد نوريها لكم. هذا ديال العائله ديالي. هنا عندي قطع ديال الدجاج البلدي اللي بطبيعه الحال دائما كنكون متبلاه وكنعملو في الثلاجه، وبطبيعه الحال هانتوما نحاول نقرب لكم. هذا الطوست ديال القمح والخروب، هذا طوست ديال فرينه، شوفوا كيفاش تجعيبات. وهذه هي الغديوه ديالي. كنتو طلبتوا مني على انني نبارطاجي معكم افكار، وهادو هما الافكار دابا اللي غادي نولي نبارطاجي معكم. الا لقيت واحد الاهتمام ولقيت التعاليق كثيره ولي لايك كثيره، غنبارطاجي معكم هاد الوصفات اللي اولا انا كنركز هذه وصفات صحيه مقويه كتصلح لكثير من الناس اللي واخدين حميات، سواء الناس اللي باغيين يهبطوا البوا، سواء الناس اللي باغيين يعيشوا نباتيين. هذه فيجن، هذه نباتي 100%. هاد الوصفه اللي بارطاجيت معكم راها نباتيه 100%. البروتين غناخذو من الحمص. لاحظوا التوازن اللي عملت. البطاطا الحلوه عملت الحمص اللي فيه البروتين، بطبيعه الحال عملت اشياء طازجه بحال المعدنوس، عملت لكم الشامبينيون مضادات الاكسده،
عملت الفلفل فيتامين سي. اذا واحد الوصفه. والبصل الاخضر مهم. كل شيء درتو لكم هنا في هاد لاسيات، في هاد الطبيسيل. هذا فيغان 100%. هذا العائله ديالي بطبيعه الحال عملت لهم شويه ديال الدجاج البلدي اللي انا دائما كنتبلو، وبطبيعه الحال هنا بطاطا مشويه وشويه ديال القرعه الخضراء. وهذا هو نهايه الفيديو اللي نتمنى يعجبكم وينال الرضا ديالكم. الا عجبوكم هاد الوصفات خليوها ليا في لي كومونتير، وكثروا من لي لايك، وشاركوا الفيديو ديالي في جميع وسائل التواصل الاجتماعي، سواء الواتساب سواء الفيسبوك سواء جميع مجموعاتكم، باش نعرف على ان هاد الاطباق كتعجبكم. اكيد ما تبخلوش عليا بلي لايك. شكرا لكم والسلام عليكم.